العشرين، كنتمنى يكون كلشي بخير على خير ويكون كلشي في système مزيان، في moral top كيف ديما. هاد ال reel هذا غيكون spécial، اول مرة غادي نبداو نديرو تحديات وبرانكات. المهم باقي جاي الجديد، شوف باش ما نطولش عليك. اليوم درت واحد concept ان اللي غيعرف يديماري هاد الموتور هذا اللي واقف القدام ال RS 50. المهم ما عليناش، اللي غيديماري هاد الموتور غادي نديرو تحدي ديال 100 درهم غادي ياخذها بالصحة والراحة ليه. شوف هذا كان هو اول prank، باقي جاي الجديد، خليكم مع اول واحد نشوفوا شنو غادي يدير. المهم اخوان كما كتشوفوا هاد الوقيته خاوية الدنيا هنا شوية، ولكن غنحاول نشوف. بانوا لي جوج دراري جالسين ليه ولكن ماشي. المهم ها واحد خونا بلاتي، اجي جيو معايا، جيو معايا صديق. هما كما كتشوفوا هو واحد الدري جاي ناري يدي لنا 100 درهم. الدراري يدي لنا 100 درهم. خوتي ندمت ما بقيتش باغي ندير والو. يعني بعدا كلشي مزيان. ها انت اخويا عندنا موطور ياك، الا عرفتي كيفاش démarrer عندك 100 درهم حلالك مزيانه. متاكد؟ شوف عندك ثلاثة ديال المحاولات، المرة الاولى، المرة الثانية، المرة الثالثة. ديماريتي الموطور 100 درهم ديالك. ياك. شوف خذ راحتك، ما تحشم ما والو، عادي اخي. شوف انت شنو كاين. بركتي على ستار، المحاولة الاولى مشات. والو فين تبرك على ستار مشات لك. الثانية رد بالك، الثانية حتى ما كاين والو اخي. دراري بالي ضحك. عطيك موحى. لا والو هذا الموطور ما عندكش مع الموطور. الله يحفظك. الدراري ال plan ديال الموتور هو انك خاصك تشد ال frein عاد تبرك على start عاد démarrer. دابا الاول اللي شفتو ما لاحظتوا انه ما مشاش الفرانات نيشان، صافي داك démarrer قال لي واش دايزه pas mort واش كذا. ما عليناش غنشوفوا الثاني دابا. صاحبي خويا واحد الدقيقة الله يحفظك. بخير اخويا كلشي مزيان؟ هاني تبان معنا ماشي مشكل ياك. المهم انا نشرح لك، كنديروا واحد التحديات ان اللي ديماريتي هذا الموتور هذا عندك 100 درهم ديالك، ها هي حلال عليك. لا ديماريتي هذا الموتور عندك ثلاثة المحاولات، اجي تشوف معايا. une fois تبرك على start مشات لك محاولة، تبرك على start وما ديماراش الموتور مشات لك محاولة. وشنو كندير؟ كتبقى هذه هي القضية ديالك. الا قلت لك كيفاش دايرة غنعطيك 100 درهم وشي بحالك. شوف اخويا سير على الله، ديماريتي الموتور انا معاك. شنو الماركة هذه؟ ال RS الكوبر. المهم نشرفو. سير على الله، ها contact راه راكب وكلشي. هانتوما الدراري حداو معايا، محاولة مشى له كلشي. بركتي المحاولة الاولى مشات، بقاو لك جوج اخويا. ما نحيدلوش هادي نحطها. دبر راسك، المهم انا نسمع الموتور ديمارا. سير على الله. انت درتي start من التحت، المحاولة الثانية مشات. درتي هادي مشات. سير على الله. قالت لك محاولة خالية، محاولة 100 درهم. ما ديماريتيش اخويا غتسمح لينا وما كاين والو. براحتك خذ الوقت ديالك. الثالثة. لا حيت مشكل فهمتي، ديماريو ب start. خويا هذا هو قانون ديال اللعبة. العز بك الصديق، شكرا بزاف، اسمح لينا هاني دوز معنا العشير، الله يسهل عليك، شكرا. السلام عليكم خويا، بخير كلشي مزيان؟ اسمح لنا واحد الدقيقة. المهم كنديرو هاني بعدا تبان معنا. مرحبا. كنديرو التحديات، هذا الموطور هذا اللي غيدير عندك ثلاثة ديال المحاولات. شوف contact ها هو الموتور قدامك، ثلاثة المحاولات، une fois تبرك على start مشات محاولة. مرحبا. سير الله يسلمك. هي في الاول انا شفتك 100 درهم. دابا شوف فهمني. ما حداش ب 100 درهم عاد غنديماري. سخوط الدري. الفلوس في الاول اخويا. شوف ديماريتي الموتور عارف 100 درهم عندك كلام ديال الرجال. سير مكتشال معقول. راه une fois تبرك على start مشى كلشي. اول حاجة بعدا سير اخويا اجي تشوف معايا. ناري 100 درهم مشات. راه خاص يديماري باش ها الثانية مشات. بقات لك محاولة اخيرة. دابا الثالث باقي الثالث ما بين الفرانات، واش هذا ولا هذا؟ الدراري ملي درب هادشي اللي عليها. بان لك خويا كنا كنضحكوا معاك. خويا ما تضحك معايا ما تضحك معايا. تبارك الله عليك بالرجوله. شوف تستاهل اخويا، بالصحة والراحة، الله يحفظك. هاني تبان معنا الصديق. مرحبا. شوف راه شحال من واحد داز وما عرفش، ولكن ماشي مشكل. كانت شي مسابقة اخرى انا ديما كندوز من هنا. الله يحفظك. مرحبا خويا، الله يكبر بك يا رب، اللهم يسر. الله يحفظك. الدراري مشات 100 درهم، ما نعاودش ندير بحال هادشي هذا. 100 درهم مشات وتا انا غنمشي في حالي. المهم خليو لي داكشي في commentaire، العز بكم. بدينا كنديروا التحديات، باقيين جايين بزاف والله العز. شفت انا واش عندي شي 100 درهم ولا لا؟